السلام عليكم. اليوم جيناكم بوصفه. هذه الوصفه خاصه بالموسم اللي رانا فيه، الموسم اللي نعرفوا به موسم الفراوله لي فريز. الوغ ما كانش اللي ما يحبش لي فريز. هذه الوصفه واسمها اون تارت او فريز، يعني كيكه الفراوله. هذه الكيكه وصفتها سهله وتقد فتاه بالعمر نتاعي تقد ديرها. نجوزو للمقادير. عندنا 125 غرام زبده، 250 غرام فرينه، ملعقه سكر ناعم يعني سكر غلاسي، عندنا حبه بيض، وعندنا نصف ملعقه سكر. نجوزو لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير نعرفوا الوصفه نتاعها، فيها 2 كيسان تاع حليب، فيها ربع مغارف تاع سكر، 3 معالق مايزينا، 2 بيضات كاملين، عندنا لي زاز دو سيترون، وعندنا 2 ساشي تاع لافاني. دروك نجوزو لطريقه التحضير. فيها 125 غرام تاع زبده، يعني هذه الزبده تكون طريه ما تكونش يابسه، يعني تخرجوها نص ساعه قبل من الفريزو نتاعكم. تزيدوا مغرفه تاع سكر غلاسي، نخلطوها شغل كي تخلط مين تتخلط يعني تكون مرمله هذه لاباط نتاعنا، ما تكونش متعجنيهاش. هنا غادي نجيبو الكوي تاعنا باش الوغ. ومن بعد كي تترمل لنا نزيدو الحبه تاع البيض ونلموها. دوك تشوفوا لاباط نتاعنا كي نلموها نعاودو نرجعو. بعد ما لمينا لاباط تاعنا يعني تلميها غير بطفارك بصبعتك. دونك تترمل، يعني غير ترمليها هكذا. تجيبي البيضه نتاعك تكبيها وتبدي تلمي بصبعتك، يعني ما ترتعجنش هذه الوصفه. دونك نغطوا لاباط نتاعنا نخلوها تريح. مين تريح يعني لو طون اللي رانا نخدمو فيه لا كريم باتيسير نتاعنا. دونك نجيبو لو بابي في تاعنا هكذا، نجيبو لاباط تاعنا هنا نتبلعي عليها هكذا وتحطيها في اليم تاعك. نخلوها تريح لو طون اللي رانا نخدمو فيه لا كريم باتيسير كيما قلت لكم. دروك انا ندي لاباط تاعي تريح ونعاود نرجع لكم باش نشوفوا لا كريم باتيسير تاعنا كيفاش تنخدم. بعد ما رجعت لكم درنا لاباط تاعنا ريحناها. الوغ نديرو الحليب تاعنا الاولى نديروه في الكاسرونه خلوه يحمى. الوغ مين نخلو لو طون اللي راه يحمى حنا رانا نخلطو في لي زانغريديون تاعنا. هذا درنا الحليب تاعنا يحمى، نديرو دروك لي زانغريديون تاعنا. الوغ نحطو دروك واش غادي نديرو. نحطو ونسينا عفوا نسيت معاكم انه الحليب قبل ما نخرج كي راه يحمى لو طون اللي راه يحمى نديرو 2 مغارف تاع سكر
وهادو الزوج مغارف اللي بقاو نديروهم في لافارس نتاعنا، يعني في هادو اللي غادي نديروهم دابا. نزيدو زوج لي ساشي تاع لا فاني، 2 ساشي دو فاني. فوالا نحطو السكر اللي بقالنا ونديرو لا مايزينا تاعنا. سي بون. فوالا ونخلط لو زاز دو سيترون تاعنا. مازال ما نديرو هذاك لو زاز حتى كي طيب صاي راهي طابت لنا لا كريم باتيسير نتاعنا. رانا باين نزيدو لها الزبده نديرو لا كريم باتيسير. ونسيت ثاني حاجه، كي تكون لا كريم باتيسير نتاعنا سي بون طابت وغادي نديروها في الفريجيدير، نديرو لها شويه تاع زبده، يعني حوالي 30 غرام تاع زبده نديروها ونخلطو هذاك نخلطو لا كريم باتيسير، ومن بعد نحطوها في الفريغو يعني تحمى لمده ساعه، يعني حوالي ساعه ولا ساعتين. الا ما بغيتو ديروها العشيه وتخدمتي لا كريم باتيسير تاعك الصباح غادي ديريها. بعد ما طابت لنا لا كريم باتيسير خلطنا درنا الحليب دروك. كي طابت صاي شفناها تقالت على النار، قلعناها من النار وتكون النار هاديه، يعني قلعناها من الغاز تاعنا. درنا لها لي زاز دو سيترون وزدنا لها يعني مغرفه تكون صغيره تاع زبده. دروك واش غادي نديرو لها بعد ما راكم تشوفوا فيها طابت راهي مليحه. دروك نجيبو لا سباتول نهودو هذه لا كريم باتيسير تاعنا هنا، نرجعوها في بعد ما هودنا لا كريم باتيسير تاعنا درناها في ان ريسيبيون. جبنا لو بابي فيل، يعني هذا البابي فيل ما تحطوش على فوق السالادي، تديريه على لا كريم باتيسير تاعنا. علاش؟ باش ما تخرجلكش ما ديرلكش هذيك القشره، يعني لو بابي فيل علاه درناه كيما هاك باش ما تخرج، باش ما ديرلكش الطبقه هذيك الطبقه اللي تجي كيما القشره تجي غليظه. دروك غادي ندخلوها في الفريغو تقعد تبرد حوالي ساعه وهي تبرد. حنا لو طون اللي راهي تبرد نجيبو لاباط تاعنا باش نديروها طيب. دوك نعاود نرجع لكم. بعد ما رجعنا لكم بعد ما درنا لا كريم باتيسير تاعنا تبرد، جبنا لاباط تاعنا. غادي نورقوها نديروها في لو بلا تاعنا. بسم الله نجيبو نقلعو لو بابي فيل، نديرو شويه تاع فارينه باش ما تلصقش فوق لو بلون دو طرافاي، غير شويه. غادي نحلوها. غادي نورقوها، وكي نورقوها نديروها في لو بلان تاعنا، يعني نديرو لو بلان نسقموه نثقبوها ونديروها في لو فور تاعنا. دوك نديرو هذه الطريقه العمليه ونعاودو نرجعو لكم. ها وراهي لاباط نتاعنا درناها في البلان تاعنا ثقبناها. غادي ندخلوها في لو فور. لو فور يكون مشعول قبل باش يحمى على درجه، ندخلو لاباط تاعنا على درجه 180 درجه. من الطيب صاي شفناها حمارت، مشيت حمرت حمار، يعني لا كولور تاعها تجي شويه ما بين البيضاء والدوغي. دونك ندخلوها لو فريغو. دونك لا تقعد تبرد لنا شويه، يعني كي ديري لا كريم باتيسير تكون شويه لاباط بيضاء. نزينوها بلا كريم باتيسير، نزيدو لي فريز تاعنا نزينوهم من الفوق، نديروها في لو فريغو تاعنا تبرد لمده ربع ساعات. بعد ما تبرد نقدموها لكم في صحن التقديم. ما
درنا لا كريم باتيسيير، زدنا زوقنا هاد لي فريز، وغادي دروك نديرو الكونفيتور تاع الفريز مخدوم. خدمناه يعني درنا فيه نص كاس تاع فريز مقطع، قطع صغار، وزوج مغارف تاع سكر، وديريهم يغلو فوق الغاز على نار هاديه. من تشوفي لي فريز صاي يعني دابو مع السكر، ديريه في ان بول وميكسيهم وصفيهم وديريهم في الفريجيدير يبردوا، وراح نزينو. على تحطي فوق نديروها هذا الكونفيتور نديروه فوق لي فريز باش يعطينا لا بريونس، يعني يلمع عنا هادو لي فريز. الوغ بعد ما بردت لاطاف نتاعنا قطعنا ان مورسو، وان شاء الله الوصفه تاع لا طاختو فريز ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. ونقدم شكري الخاص للخاله نتاعي والام تاعي، هما اللي عاونوني، والى الى وصفه قادمه ان شاء الله.